السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. والتقيكم ببرنامج جديد ووزن جديد ان شاء الله من برنامج اوزان الشعر الشعبي العراقي. اليوم ناخذ وزن الهجري. وزن الهجري من بحر الرمل. تفعيلة الوزن فاعلات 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 فاعلات. ايقاع وزن الهجري. الايقاع طبعا حنطيكم اغنية كلش سهلة وتفيدكم ان شاء الله. اغنية للفنان قائد حلمي، كلمات ضياء الميالي. الأغنية تقول: الله لا يجعلني شامت ولا يحسبها شمات، حب عاش سنين بي واعلنت هسه وفاتي. إذا نريد نلحنها: الله لا يجعلني شامت ولا يحسبها شماته، حب عاش سنين بي واعلنت هسه وفاته. نكملها: ما بقى لي غير كلمة حبنا مات الله يرحمه، اليوم آخر يوم ذكرى وباكر ادفن ذكرياته. هذا اللحن مالتها. ناخذ أمثلة. طبعا أنا لأن وقت ما عندي، الله شاهد، لأن دا شوية مستعجل. أعطيكم مثال من قصيدتي. طبعا هذا النص مفتوح والقصيدة طويلة، حنطيكم مقطع منها. تقول: هي ما وقفت علي من توقف بوجه النصيب، هي ما وقفت علي من توقف بوجه النصيب، أنا لو رايد لي واحد أنكتب صف مخدة يطيح من عدها حبيبي. إذا نجي نسويها غنائي: هي ما وقفت علي من توقف بوجه النصيب، أنا لو رايد لي واحد أنكتب صف مخدة طيح من عدها حبيب، الله لا يجعلني شامت. خوش حكي. ناخذ مثال لاخ، مثال لاخ همين من قصيدتي طبعا، أعطيكم مقطع منها. تقول: انت من تعبر حدودك نقسم حدودك، ترى شنهي بيتك من تدبج فوق روس مزنجرة. نجي نسويها على الغنى: انت من تعبر حدودك نقسم حدودك، ترى شنهي بيتك من تدبج فوق روس مزنجرة. ها هي، انت من تضبط ايقاع الوزن تمشي. ها هي. وهواي وزن هذا يعني يضم هواي سوالف، يضم مفتوح، هو اي وزن يضم مفتوح، يضم هاي الامور ان شاء الله كلها تعلموها بالممارسه وبالاختلاط ان شاء الله. وتحياتي لكم، واسف اذا طولت، واي شيء تحتاجون نزلوه بالتعليق ان شاء الله، وانا خادمكم. سويت لكم صفحه على الفيسبوك اسمها اوزان الشعر الشعبي العراقي، اللي يريد استفسار اي شيء يدز لي رسالة وأنا خادم إليه. تحياتي لكم.